صباح الخير. هاد الصباح كدور شي هضره على شي اتفاق غادي يديرو ترامب وهذاك النتن، داك المجرم، على ود الهدنة اللي غادي تكون في غزه. الى حد الان ما كاين حتى شي خبار على هذا الاتفاق شنو هو وهاد الهدنة كيفاش غدار، لان حماس براسها مازال ما بارطاجات والو. اخر حاجة نشرتها كيقولوا باللي كاين شي مرض انتشر ما بين الاطفال سميتو السحايا في غزه، وبلي المرض كينتشر بواحد الطريقة خايبة وغادي توقع شي كارثة انسانيه اكثر من هادشي اللي واقع دابا. وهادشي اللي كاين، مازال الطرف الاخر ما كيقول والو، وهذاك النتن راه جالس كيحلم عليهم تما، حقا ما بغيتش انا لا دولة فلسطينية لا والو، جالس كيتشرط شي شروط ما عندهم حتى علاقة بالواقع ولا بالسلام، وباغي يفرض الاستسلام على واحد الطرف اخر، وباغي داكشي اللي باغي الحرب تبقى في الاصل. صافي ناضي. اهلا حبيبنا، لاباس ما شاء الله. بوبو كر والله الا الحياة زوينة. في انستغرام كتلقى الحياة مرونة، في الواقع كتدخل كتلقى لا بوبو كر، داكشي زوين مزيان. الانسان يعيش الجيل ديالو والله ينفتح وكذا. انا بعدا كيعجبني نشوف هادشي، الدراري ناشطين، ولكن راه الحياة في الواقع والله تصعيبه. والله يا ريتني لابوبو انا وقر. واه على جهد، واه على جهد عندي. شحال مضاربين بنادم يدير قر ولا بوبو هادشي وصافي. فين كيتباع لابوبو؟ شوف، هو بالمعقول بلا ضحك زعما، كيقول لك الانسان دائما ما يحتاج لان يكون تابعا، كيبغي يكون وسط المجموعات وما يحسش براسو بوحدو، وتابع شي tendance معينه، تابع شي فكرة معينه. هادشي هذه الفطرة ديالنا وربي خلقنا عليها اننا نكونوا تابعين، وكان كيعجبنا نكونوا متخفين وسط المجموعات. ولكن راه الخيب هو انك تكتشف راسك في لحظة من اللحظات في الحياة ديالك تسقط منك سهوا وتقول كنت في مجموعة غلط وتابع شي حاجة غلط. مزيان تعيش الجيل ديالك. انا كنعيش هادشي، كنتفرج بخير مرتاح عادي، الحياة عايش عادي ما معقدهاش، ولكن في نفس الوقت ما كنختارش هذيك. بالنسبة لي انا ماشي فكرة مزيانه تكون اي tendance جاية نتبعها، حيت لابوبو نديرو لابوبو، حيت هادي نديرو هادي، وغدا غادي تجي شي tendance اخرى وغادي نديروها وغادي نتبعوها، واخا نكونوا عارفين بانها تافهة. مزيان شوية ديال التفاهة لان كتضحك، والتفاهه كترفع على الناس، وانا كتعجبني نكون تافه مرة مرة ونتفه مع الاصدقاء ديالي، ولكن ماشي ديما، ماشي ديما. شوف، هي راه ما كايناش شي version وحده ديال انسان واحد كيكون غير معقول معقول ولا تافه تافه. لا بالعكس، راه اكثر واحد معقول عرفتي في حياتك ضروري عنده لحظات كيكون تافه فيها، كيبغي يتحرر من القيود اللي عنده ديال انه يكون discipliné مع راسو وهذا، وفقط عنده غير داكشي اللي كيستافد منه داكشي. بالعكس، كاين هذوك الاكثر معقولين كتلقاهم اكثر تفاهه والضحك والنشاط وهذيك كلشي، ولكن راه ماشي هذيك هي القاعده. التفاهة وسط الحياة ماشي هي القاعده، كتكون هي الاستثناء، هي الحاجة اللي كترفه بها على راسك، وهي اللي كتهرب ليها مرة مرة باش كتخلق التوازنات. ولكن الا ولا الاصل هو انك تكون تافه في حياتك وتبع غير التخربيق، والمعقول بالنسبة لك هو الاستثناء، هو اللي كتهرب ليه باش تحس براسك باقي معقول، لا لا راه ماشي هكا. راه والله سكوت، سكتي سكتي، هاد التفاهة سكتي يعطيك يلا صافي راه فهمتوني. واخا دابا خليونا من هذا الشيء بيني وبينكم، لابوبو شحال ندير بلا شوفها، نبقى نمشي نقلب انايا في المحلات لابوبو، قولوا لي شحال ندير. الفيديو ما ساليناش بكري، خدا بزاف ديال الوقت، تقريبا فيه واحد 5 دقائق حتى الغدا عاد غادي نحطوه، مازال واحد les détails خصنا نخدموه. المهم غدا ان شاء الله غادي يكون واجد وغادي نحطو هذا الموضوع ديال الافارقة ومنين كيجيو، الاصل ديالهم، الطرق اللي كيديروا، شنو هي. المهم الموضوع كامل حتى الغدا ان شاء الله، سمحوا لنا. دابا هذا عنده عيد ميلاد، جالسين كنتسناوه ودايرين ليه هذا الشيء كامل. يلا نمشيو بحالنا. والله نمشيو نعطيوه، هو عنده البصمه. يدخل. يدخل، يمشيو بحالنا خويا، يجي عيد ميلاد ولا. يلا الدراري نمشيو بحالنا، يلا. الدري عنده 30 عام، حنا غنبقاو نتسناوه هنا، صافي نمشيو بحالنا. هوني واحد الحاجه، انتم كتعاملوا بحال ما عارفين والو واش كاين اليوم بالليل، بحال اليوم بالليل ما عارفين والو، وراه هذا هو المشكل. راه اليوم مور 12 الليلة كملت 30 عام، واش عارفين هاد اللعيبة هادي؟ 30 عام. يلا دابا وصلني اول cadeau. لا لا، عاوتاني ما نقولش لكم، لا لا نقول لكم من عند المدام نيت، عارفاني خدام بعيد، راه صيفطت لي cadeau، قالت لي هذا ال cadeau الاولاني. دابا نقدر نقول ما بقيتش زعما والله ولكن واعر، والله واعر. واحد السي العوني والسي امين عيسى 4 ايام هما كيجيو لهنا، نهار احتاجيناهم دابا غبروا. واش كيديروا مفاجاه؟ ما عرفتش، العوني شوية مكلخ في هادشي، ما كنظنش، ما عرفتش، ولكن بان لي دابا فين خاصهم يجيو غبروا مشاو، ما عرفتش. لا الاخوان ما تكونوش بعكسي، ما تكتبوش لي joyeux anniversaire دابا، راه ماشي دابا، راه حتى مور 12 الليل علاش كتبوها، فهمتوا؟ احترموا القواعد زعما، حتى مور 12 الليل دابا مع الربعه، لا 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 لا. تخربقوا لي ال mémoire. Happy birthday to you. Happy birthday. يلا عيط لي امين عيسى وامين العوني، قال لي ضروري خصك تجي دابا للبيرو، كاينه شي حاجة مهمه. انا غادي دابا للبيرو الاخوان، واقيلا عندنا شي خدمة مهمه. دابا عيد ميلادي، دابا نمشي نخدم فيه. بغاو يفاجئوني واقيلا، وخصني ندير راسي ساهي، فهمتي؟ واش كنحس بك ما حاملنيش، كنحس بك ما حاملنيش. طلع مع وقف واش تجي عندك. الدراري راه ما فاجئوني، دخلت لقيتو جالس راه كنتسنى بحال تعطلت عليك. تعطلتي بزاف، تعطلتي. ناري اخي، joyeux anniversaire. هذه ستوريه ديال السي العوني والسي امين عيد. ناري انا عيد ميلاد شحال خايب، انت اش كدير اصاحبي؟ واش شاف La Casa de Papel تخنقنا بديك. يلا طفي ناكلو. واش مزروبين؟ لا مزروب، باغي ناكل انا. مش مرحبا واخا. انت راه هيك، حنا اللي غناكل. راه ناكلو حنا، انت ما تاكل. وصافي، الله يسهل عليكم الدراري. شوف نفخ نفخ العوني في بلاصتي، نفخ وقول واحد جوج ثلاثة. ولا واش نقول واحد جوج ثلاثة ولا؟ الدراري الا كنتو دايرين هادشي، مسلفين هاد اللعيبة ودايرينها، صافي شكرا صافي. يلا ناكلو الدراري. وانتم ما فهمتش الدراري شنو. انت راك هيلتي ما غاتاكلش. انا وياك ما ناكل. عطية الصورة، عطية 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 الصوره. والله اذا ضد فيك غناكل السكر. يلا الشباب تفضلوا حيت ما مخلصهاش. ماشي. هاكا تفضلوا. الشباب. واش هاد الحلوة collaboration؟ حيت اصلا كنحس بك دايرها. خويا العوني، هذا هو احسن joyeux anniversaire حضرت ليه اخويا. شرف ليك، شحال دوزنا، شو الناس غاديين جاية وكيوجدوا هذا، شرف ليك. صح، لا بصح كانت انا تصدمت، انا فاش دخلت ما كنتش عارف. لا راه تعطلنا اصلا. واش حنا واش في كباري؟ دار لي دوك الضوء الزرق والحمر. انا راه كنعس بكري، راجل كبير، راه خصني نمشي نعس في حالي. راه plaisir انا واقف هنايا، راه plaisir اصلا. صافي plaisir. دابا سالات الفقرة ديال الحلوى، دابا الفقرة ديال الكادوات. جبد داكشي راه غطاك. التليفون زوين. الله يبارك، ان شاء الله.